فأنا مثل ذاك اليوم قلت لك لعلي اقتل او اموت او استشهد، ما جاي العب ترى او اضحك عليك او اريد دعاية انتخابية، لا يقنعوكم بهذا الشيء. بما انه توقف ضد الفساد وتوقف ضد التطبيع، راح الخطر يصير علي وعليكم ايضا حبيبي. اذا مستعدين انه يصير الخطر علي وعليكم، اهلا وسهلا بكم، نقف معا. ولست قائد، اقف جندي اذا صار تطبيع. اني خطر يزيد يوم على يوم، واذا خسرت مقتدى التطبيع يصير سهل، وان كان يجوز شوية حبيبي بها كلمة تكبر، بس هاي حقيقة. اذا مقتدى مات او قتل، اقرأوا على التطبيع السلام، ان جاز التعبير، بكل سهولة يطبعوه، وبكل سهولة بعد شيء اصلاح ماكو اسمه، لانهم مع الاسف هواية من الناس مكيفه على الفساد حبيبي، فاحنا لا نصير منهم. احنا مدرسة محمد الصدر، تربية محمد الصدر، ما يريدنا هيك، لا طالبين دنيا ولا طالبين مال ولا طالبين كذا، نطلب الآخرة فقط. اطلبوها قربة إلى الله تعالى ينجحكم ويصلح أموركم. إن تنصروا الله ينصركم. خلنا ننصره حتى ينصرنا، ما ننصره ما ينصرنا. والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم.